يا والي يا الله يا متعالي يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا ملتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مالك الملك يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا هادي يا الله يا بديع يا الله يا باقي يا الله يا وارث يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي يكافي مزيدا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وهدانا إلى دين الإسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نسألك بحق أسمائك الحسنى وشرفها وكراماتها ونورها ومعانيها وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرا إلا أنت اللهم إنا أن تنقلنا من النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن السخط إلى الرضا ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الكفر إلى الإيمان ومن الضيق إلى السعة ومن العسر إلى اليسر ومن الخذلان إلى النصر ومن القنوط إلى الرجاء ومن التعب إلى الراحة ومن الشقاوة إلى السعادة ومن الذل إلى العز ومن أنواع البلايا إلى الخير اللهم إني حقير راحة الدنيا إليك إنك عليم كريم رؤوف رحيم وذو فضل عظيم اللهم لا تخيب فيك ظننا وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وعلى آل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله